ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. अस्सलाम वालेकुम। आज हम सूरतुल मारिज की आयत नंबर 8 से सबक शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुम्मा इन्नी दअउतुहुम जिहारा ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا अब आपने दो लफ्ज़ पढ़ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء
السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا। अब आपने सिर्फ सुनना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا। السلام عليكم।